السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. معكم زكريا بويشة. هذا الفيديو قبل ما نبدا نسجلو دابا راه شي 20 دقيقة ولا نص ساعة وانا جالس تنفكر واش نعطيكم لي ميثود ديال اللي كيكونوا في الوطنيات، سورتو نبدا بالاناليز. نعطيكم لي ميثود المهمين اللي خصكم تكونوا ضابطين قبل ما تمشيو للوطني واللي كتحتاجوا بزاف. نعطيهم لكم بالتفصيل، يعني الفيديو يكون طويل ساعة او اكثر، او ندير فيديو فيه 10 دقائق ونهضر لكم على دوك لي ميثود ونوريهم لكم وانتوما تمشيو تقلبوا عليهم، لانهم ديجا عندي لي فيديو، كل ميثود عندي لي فيديو ديالها وغنعطيهم لكم باش تخدموا عليهم. شويه شنو قلت، طلع لي الدم، بقيت بزاف كنفكر بزاف، ما وصلت حتى لشي نتيجه. قلت غندير ريكورد، نطلق الريكورد ولا نبدا نسجل ونشوف اللي جات هي هذيك. مرحبا. دونك اهم الاشياء اللي خصكم تضبطوها قبل ما تمشيو للوطني، وغنبدا بالاناليز. في الاناليز اولا دراسه الدول اولا التحليل كيكونوا فيه دي بارتي. البارتي الاولى كتكون مهتمه بدراسه الداله، كيعطيكم واحد الداله معرفه في واحد الدومين دو ديفينيسيون. المهم انا غنهضروا لا دات الحاجه انني نكتب ونوري لكم اون ديتاي، راه غنوريكم. ما داتش الحاجه فغنبقى نهضر هكا، واذا كانت شي حاجه اللي ديجا هضرت عليها في دي فيديو راه غنشير لكم هذوك لي فيديو ونوريهم لكم. دونك قلت لكم بلي كيعطيكم اون فونكسيون داله فيها الين اكسبونسيال اولا لي دو. هذيك الفونكسيون اللي كيعطيكم عليها دي كيسيون. من اهم لي كيسيون اللي خصك تكون تعرف تجاوب عليهم هما تكالكولي لي ليميت. هذه كلشي كيعرف ليها لي ليميت. باش تكالكولي خصك تكون كتعرف كتضبط لي ليميت ديال ليكسبونونسيال والالين، لي ليميت فيزوال، النهايات الاعتياديه. النهايات الاعتياديه راكم عارفينهم بيان سور، الناس سيونس مات محتاجش انني نذكرهم بالنهايات الاعتياديه. تكون عارف النهايات الاعتياديه وكتحاول تستخدم دوك النهايات الاعتياديه باش توصل للليميت. هادوك لي ليميت علاش كتكالكوليهم؟ باش هكا تقدروا تستنتجوا الفروع اللانهائيه اولا لي برونش انفيني ديال هذيك لا فونكسيون اللي غادي يعاونوكم باش ترسموا لا فونكسيون. لي برونش انفيني حتى هما اللي عندهم معاهم مشكل يمكن له يشوفهم في واحد الفيديو نوري لكم دابا. اللي عنده مشكل معاهم يمشي يشوف هذا الفيديو هذا، ليتود دو فونكسيون دو ا زد. هو هذا راه فيه كاع دوك الاخر. غتجيو في الاول غتشوفوا الفهرس اللي كاين في الاول، وغادي تحاولوا بلاتي هنا في الاول راه دير واحد الفهرس فيه كلشي. فوالا ما فهمتم لي برونش انفيني. كنظن الفيديو اللي تابعوه هو اللي فيه لي برونش انفيني هنايا هذا الفيديو. دونك اللي عنده مشكل، واغلبيه ديال لي سونس مات ما يكونش عندهم مشكل مع هذه القضيه هذه. داكشي علاش انا غنتجاوز هذا الشيء وغندوز نهضر على الحوايج اللي مهمين. هادو اللي هضرت عليهم راه حوايج مهمين حتى هما، يعني خصكم كتعرف تاول دوك النهايات، تاولهم، يعني ماشي غتكالكوليهم وتاولهم اش كيعطيوك هندسيا. مزيان تعرف تكالكولي لا ديريفي ديال اون فونكسيون. بيان سور هادشي غيطلب منك انك تعرف لي ديريفي ديال لي فونكسيون ايزويل. كذلك هاد القضيه داير عليها اون فيديو. الناس اللي ضابطين امورهم يصبروا معايا شويه، انا غادي بشويه بشويه وغندوز الحوايج اللي هما مهمين. حتى هادو مهمين. دابا انا غادي مع الناس فهمتي باش الفيديو يتستافد منه حتى الناس اللي فهمتي مكحط عليهم. دونك هنايا غتشوفوا هنايا هاد الفيديو هذا قواعد الاشتقاق. غتمشيو تكتبوا في اليوتيوب لي فورمول دو ديريفاسيون، كتكتبوا هذا زكريا بويش. هاد عليكم هاد الفيديو فيه قواعد الاشتقاق كامله وواحد الطريقه سهله في نص ساعه. اللي ما بغاش يتعمق اكثر يشوف الفيديو ابتداء من دقيقه 9 للفوق. عندك 20 دقيقه غتعرف لي فورمول دو ديريفاسيون مزيان وما تنساش عليهم، لانني كنوريك كيفاش تعقل عليهم بواحد الطريقه اللي هي سهله. اوكي دونك شوفوا هاد الفيديو هذا باش كتحسب لا ديريفي ديال ديك لو فونكسيون اولا المشتقه ديالها. فهنايا كتقدر تستنتج لو طابلو دو فارياسيون او لو طابلو دو فارياسيون ولا بديت كنبقى نترجم تندوخ، ولا جدول التغيرات. دونك جدول التغيرات كتعطي لنا الاشاره ديال لا فونكسيون. وباش ندرسوا الاشاره ديال الديريفي ديال لا فونكسيون عفوا الديريفي المشتقه، فخصنا نكون عندنا المهارات ديال حل المعادلات فيها الالين والاكسبونونسيال وكذا، وداك الشيء خصكم تكونوا عارفينه وغادي تستافدوه من الوطنيات.
للاشاره نذكر لكم واحد القضيه، وهو انه وطنيه كوريجي ايتترا هادشي كامل كاين في لا بلاتفورم اللي انا دايرها. في لا بلاتفورم جيت تفهم اكاديمي اللي انا داير فيها لي كور اللي هما ماشي مجانيين. فهنا غتلقاو وطنيات مصحه، فكتمشيو هنا الاستعداد الوطني اللي هذا هو كتشوفوه ديال العلوم الرياضيه، وكاين حتى ديال العلوم الفيزيائيه. ان شاء الله علوم الفيزيائيه الا بغيتوني ندير لكم بحال هذا الفيديو كتبوا لي في لي كومونتير. ها هما وطنيات ايتود دو فونكسيون، ها الوطنيات نوم كومبلكس، ها وطنيات ستركتور ما عندكمش هاد العام ولكن هما وطنيات ديالها. حسابيات ها هما، وكاين انا هاد البارتيه خاصه بزيكزامان بلون. دونك ومازال كيتزادوا هادو عباره على دي لايف اللي هما سابقين درتهم اتلم، كنا كنستعدوا للوطني. و اي حاجه دارت كتحط هنايا في لا بلاتفورم باش كيستافدوا منها حتى التلاميذ ديال السنوات القادمه، الناس ديال السيزيام اللي غيطلعوا للباك مرحبا بكم عندي العام الجاي. معلومات ديال التسجيل ايتترا راه غتلقاوهم كامل في الديسكريبسيون. كملوا. وانت كدرس لي فارياسيون ديال الفونكسيون، وهنا تيبداو الاسئله صحاح. هنا خصك تكون ضابط بزاف ديال الحاجات. تيبداو يتحطوا لكم اسئله بحال مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس مثلا شي حاجه، اولا تيقول لك مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0 مثلا، اف دو اكس ايكال 0 admet une unique solution الفا. ياك الا كانت الفونكسيون اف ان عندها علاقه بالان، هذا كيكون سميتو الفا ان بيان سور، حيت بور توت ان كاين الفا ان. admet une solution مثلا دون ار مثلا. هنا تخدموا التيوريم دو بيجيكسيون، اولا تخدموا السؤال بحال هذا كيفاش كيتجاوب عليه، يا اما كتخدموا تي في اي اولا تيوريم دو بيجيكسيون اولا بيجيكسيون. كتمونطريو الفونكسيون انها بيجيكتيف بيجيكسيون اولا تقابل باللغه العربيه ولا مبرهنه القيم الوسطيه هنا. ولكن كل وحده في هاد جوج ديال لي ميثود عندها الايجابيات ديالها والسلبيات ديالها. تي في اي كنصحكم تخدموها ملي كيكون عندكم مونطري كي ليكزيست ولكن ماشي اونيك. تقول لكم بين ان المعادله كتقبل حل، تقبل حل ادمي سوليوشن، او لا مونطري كي ليكزيست واحد الفا تيل كو اف دو الفا ايكال 0، او لا المهم تتعدد الاسئله ولكن الجواب تتعدد الطرق ديال السؤال، ولكن السؤال راه كيصب في نفس القضيه، وهي اننا نمونطريو ان اون ايكواسيون ادمي سوليوشن. واخا ما تكونش ايكواسيون يعطيوها لكم بحال هكا، يقدروا يعطيوها لكم مثلا اف دو اكس ايكال اكس، مونطري ان ادمي سوليوشن، يكفي انك تردوها واحد اش دو اكس ايكال 0 افيك هذيك الاش دو اكس كتكون هي اف دو اكس موان اكس، وكتطبقوا داكشي على الاش ماشي على الاف. مزيان. وكاين بزاف ديال لي ميثود هنا. المهم تي في اي تخدموا ملي يكون عندكم يقول لكم il existe une solution، ملي يكون عندكم شي انترفال اللي هو بورني، يعني بحال هكا انترفال ا بي مغلق افيك ا و بي سون ابارتونون ا ار. فهنا كتبين فقط دو كونديسيون اف كونتينيو و اف دو ا فوا اف دو بي انفيريور 0، كتقول دونك il existe une solution. ما غندخلوش في لي ديتاي. تيوريم دي بيجيكسيون هذا خدام بحال دابا هنايا قالوا لنا دون ار، هنا من الاحسن نخدم تيوريم بيجيكسيون نبين ان الفونكسيون ديالي اف ان في هذا لوكا est une bijection de R vers un intervalle J وهذاك J contient 0 donc 0 appartient à J. كنقولوا بما انها bijection alors il existe un unique antécédent de 0، يعني il existe un unique alpha n tel que f de alpha n est égal à 0، f n de alpha n est égal à 0. اوكي ما كنهضرش بالديتاي لانه نورمالمون خصكم تكونوا عارفين شنو هي بيجيكسيون وعارفين شنو هو تي في اي، سينو غيجي الفيديو طويل. كيقدروا بارفوا يطرحوا لكم اسئله بحال مونطري كو مثلا بحال دابا مونطري كو اف بريم ديال شي ليكزيست واحد سي ديال كو اف بريم دو سي ايكال 0، ليكزيست واحد سي من شي انترفال ا بي. هادي خصكم تعرفوا انه خصكم تطبقوا رول التيوريم دو رول هو باش كتجاوبوا على هادي. الا قالوا لكم التيوريم دو رول اللي هو حاله خاصه ديال التيوريم زوفاس موفيني مباراه القيم الوسطيه، حتى مباراه القيم الوسطيه حتى هي كتقدروا ماشي مباراه القيم الوسطيه عفوا تيوريم دي زوفاس موفيني اللي هو مباراه التزايدات المنتهيه. ف وكيجيو كيقدروا يجيوكم تبينوا دي زينيغاليتي
دقه دقه، صبروا عليا بشويه. مباراة تزايدات المنتهية فوقاش تخدموها هي حالة خاصة ديال الرول. إلا شفتو بحال هاد الشكل هذا شي يبين أنه يوجد واحد الستيل اف مستيغ زيرو، هادي رول. ولكن إلا شفتو مثلا مونطري كيل اكزيست واحد السي من ا بي تلكو مثلا اف بريم دو سي ايكالا شي حاجة، اولا حتى شنو كتعطينا التيغوم ديزاكروسمون فيني، كتعطينا انها اكزيست واحد سي من ا بي تلكو اف بريم دو سي ايكالا اف دو بي موان اف دو ا سور بي موان ا. الا كان هنايا شي عدد بحال هكا اولا المهم شي حاجه فيها اكس ايتترا، فهنا غتشوفوا انهم تقدروا تخدموا طاف وماشي رول. ان رول زايد في هاد الكونديسيون ديال اف دو ا تيغرا اف دو بي، فهذا كيولي هادشي ايكالا زيرو. مزيان. مي اللي كتخدم بزاف التيغوم ديزاكروسمون فيني هو لينيغاليتي ديزاكروسمون فيني، اولا متفاوته التزايدات المنتهيه اللي هي اف. دابا تبعوا معايا اللي هي اف. اعطيكم مثال حي. مثلا قال لكم مونطري كو بور توت اكس من 0 بلس لانفيني عندنا غاسين اكس بلس 1 موان غاسين اكس سور والو، ما كايناش سور. هادي بينوا انها محصوره اونتر 1 sur 2 racine x et 1 sur 2 racine x plus 1 مثلا. نقول لك متفاوته، هذه بينا. فهذه غتخدم ليا اف اولا متفاوته زائد المنتهيه، ولكن غدوز عبر التيغوم ديزاكروسمون فيني. يعني شنو دير هنا؟ غيبان لك ان هذه بحال عندك سور اكس بلس 1 موان اكس. هذه من لي ميثود ديال انك تشد لينيغاليتي اللي باغي توصل ليها، كتحاول تحول لا فورم ديالها هكا في الوسط عاد تشوف كيفاش تاتاكيها. هذه بحال عندك الفونكسيون غاسين معوضه فيها اكس بلس 1. الا خديت اف دو اكس هي غاسين اكس، فبحال عندي هنايا اف دو اكس بلس 1 موان اف دو اكس سور اكس بلس 1 موان اكس. دونك انا عرفت البي هو اكس بلس 1 والا هو هذا. دونك هنا كيبان لك انه غطبق الطاف على الفونكسيون اف دو اكس ايكال غاسين اكس، وفي المجال اكس بلس 1 صافي. وغادي تلقى انه شنو غتلقى في الاخر من الطبق؟ غتلقى انه اللي اكزيست واحد سي من اكس بلس 1 تيل كو اف بريم دو سي ايكال هادشي، يعني ايكال هادشي، يعني ايكال غاسين اكس بلس 1 موان غاسين اكس. وهذا شنو هو اف بريم دو سي؟ بما ان الداله هي هادي غاسين اكس، دونك الديريفي ديالها هي 1 سور 2 غاسين اكس. لا عوضنا فيها السي غتولي 1 سور 2 غاسين سي تيكال غاسين اكس بلس 1 موان غاسين اكس. وفي الاخر اش غدير دابا باش تلقى التاثير ديال هادي؟ يكفي تاثر هادي، وباش تاثر هادي عندك التاثير ديال السي اونتر اكس بلس 1. غتبقى غادي في التاثيرات غتوصل ان 1 سور 2 غاسين سي محصوره ما بين 1 sur 2 racine x plus 1 et 1 sur 2 racine x ياك. وهذا الشيء غيخليك توصل لان شنو هي بعدا هادي؟ هي هادي اللي هي غاسين x plus 1 ما غاسين x، تلقى محصوره ما بين داكشي اللي قلت لكم في الاول. دونك القالب ديال الطاف شنو هو انه تبين ديك لا فورم ديال اف دو بي مو اف دو ا سور بي مو ا. هادشي كيخليك تعرف الفونكسيون، تعرف المجال اللي تطبق عليه. ولكن الا عطاوك الفونكسيون عطاوك المجال مزيانه راه ما عندك. لي زينيغاليتي كيقدروا تعطاو من بعد دوك الاسئله اللي قلت لكم كذا، كيقدروا تعطيوكم تبينوا شي متفاوته. من التقنيات المهمه باش انك تبين شي متفاوته خصك تكون تعرف تخدم بالداله المساعده او لا فونكسيون اوكسيليير. لا فونكسيون اوكسيليير، وكنصحكم الناس اللي كيشوفوا في هذا الفيديو كنصحكم بواحد السلسله درتها سميتها بريباراسيون ا ليكزامان ناسيونال. كنصحكم تشوفوها، درت فيها الوطنيات وشرحت فيها القضيه ديال الداله المساعده. الوغ سيروا اليوتيوب كتبوا بريباراسيون اكزامان ناسيونال، كتبوا حداها زكريا بوشا وغطلع لكم واحد السلسله فيها فيديوهات ديال الوطنيات مصحين. نهضروا على القضيه ديال الداله المساعده هنا نيت.
كتكون عندكم مثلا شي انيكاليتي تبينوها. مثلا ناخذ شي وحده بسيطه اكسبونونسيال اكس تقول لك بين انها سوبيريور ا اكس بلس 1 ياك بور تو اكس من ار ياك. هنا باش تمونطري هادي بالتاطير ولا بلونكادرمون ما غتبغيش، ولكن تقدر تبوزي تقول اون بوز واحد فونكسيون في دو اكس هي اكسبونونسيال اكس موان اكس موان 1 ياك، وتشد هاد الفونكسيون تدرس التغيرات ديالها، وانطلاقا من التغيرات تلقى لو سين او كيفاش التغيرات كيعطيني لو سين. انا نوريكم كيفاش. هادي كتشدوها بون دونك ديريفابل ايتترا. الديريفي ديالها هي اكسبونونسيال اكس موان 1. كتشوفوا فين كتنعدم، راه كتنعدم بزيرو، دونك هي طابلو دو فارياسيون ديالها بحال هكا في بريم دو اكس فين تكون تنعدم هنايا. بيان سور اذا كان اكس سوبيريور ا 0 الوغ اكسبونونسيال اكس supérieur à 0 supérieur à 1 alors exponentielle x moins 1 est supérieur à 0. Alors on a plus, on a moins, décroissante et décroissante. Donc phi de 0 est une valeur minimale. Ça fait phi de 0 est une valeur minimale ou la prima dunia. Phi de 0 est une valeur minimale. Donc pour tout x من r خدامين في r كلها عندنا phi de x supérieur à cette valeur minimale phi de 0 اللي هي شحال phi de 0 هي 0. donc phi de x بين أنها supérieur à 0 وبالتالي غنلقاو أن exponentielle x supérieur à x plus 1 pour tout x appartenant à r لأن phi de x هي exponentielle x moins x moins 1. غنحولو هادو للجهة الأخرى فغتعطينا هادشي هذا. بعض المرات كيكون عندكم شي حاجة اللي هي بلو فورت على هادي، مثلا يقول لك بين ان exponentielle x est supérieur à x carré sur 2 plus x plus ولا plus x plus 1 مثلا. فهذه تقدر دير هذه العمليه جوج ديال المرات، يعني تاخذ الفونكسيون الاولى exponentielle x moins x carré sur 2 plus moins x moins 1 دير لها الديريفي، وديك الديريفي غتجيك صعيبه انك تدرس الاشاره ديالها، فغتشد تبوزي فونكسيون اخرى غدير هاد العمليه جوج ديال المرات. المهم هو انكم تفهموا هاد البرانسيپ ديال الداله المساعده. كتقدر تكون شي حاجه شي فونكسيون بحال هكا اولا كتقدر تكون شي فونكسيون كيخرج لكم بحال هكا تكون كرواسون ديكرواسون. فهنايا كيكون هاد الفالور اللي هنايا اللي سميناها ام كيكون عندنا بور تو اكس من داك المجال ديال اللي خدام فيه كتكون اف دو اكس est inférieur à m ولا كانت الفالور مينيمال كتكون سوبيريور تو سامبلومون. بعض المرات كتكونوا خدامين غير في هذا المجال كتكون عندكم هاد الفالور حتى هي الفالور مينيمال اولا كتكون هذه هي الفالور ماكسيمال. المهم على حساب كنظن انكم فهمتوا. شحال درت ديال الوقت دابا؟ 18 دقيقه. الوغ نحاول نكمل بالزربه. من بعد هادشي كامل من اهم التقنيات اللي خصك تكون عارفها وهي انه ترسم لا كورب ديال لا فونكسيون. باش ترسم لا كورب ديال لا فونكسيون يسوفي انك تشد دوك المعلومات اللي قبل الفروع الجامعيه قاعده المقاربات لي زاسيمتوت كلشي تشدو وتامبريميه باق تحطو في. المهم كتعتمد على الطابلو دو فارياسيون هو الاول. اولا طابلو دو فارياسيون، ثانيا لي برونش انفيني. تعرف زعما داكشي اللي كنتي كتكالكولي فيه كتكون عارفو شنو كيسوى هندسيا. لوغ الا جيت نهضر في هاد القضيه ديال الرسم ديال لا فونكسيون غنتعطل بزاف، دونك نقدر نهضر عليها في فيديو بوحدها اولا نهضر بواحد الطريقه اولا واحد الطريقه مقتضبه على هاد القضيه هادي. كتكون عندكم مثلا ناخذ شي طابلو دو فارياسيون من راسي ونحاول نعطيكم مثلا شي حاجه. مثلا عندكم واحد الفونكسيون دايره في الطابلو دو فارياسيون دايره بحال هكا. هنا عندكم واحد الفالور مينيمال ام، وهنايا مثلا بلوس لانفيني، وعندكم هنايا واحد برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي زوردوني ياك. وعندكم منفرش الجميع اتجاه محور الاراتب بالنسبه للنزيل العربيه. هنا عندكم لا فالور 2 وعندكم دي اف هنا بلوس لانفيني، هنا موال لانفيني معرفه في ار، وهذا البوان ا. مثلا كتجي كتعرف انه بحال هاد النوع بداوهم من الوسط، حسن بداو ترسموهم من الوسط. يعني عندكم بحال هكا مثلا الفالور بوتيت ا ام افترضوا ان هذه هي ا وهذه هي ام. فا ام بوان ا ام هو هذا
فهنا كتكون فالور مينيمال يعني كيكون طونجونت اوريزونتال ولا مماس افقي. كانت عاوتاني فالور ماكسيمال كيكون مماس افقي عاوتاني. فكتعرفوا ان الفونكسيون غدير هكا، ولكن كيفاش غدير؟ بحال دابا قلت لكم فرع الجميع في اتجاه محور الاراتيب. دونك باينه ان الفونكسيون ديالي غدير بحال هكا، بما انها معرفه في ار و تما بلوس انفيني وعندنا اكس طون فيغ موان انفيني اكسترا. دونك غتكون بحال هذا الشكل هذا طالعه. والجهه الاخرى بما انها طالعه ل 2 خصو يكون بيان سور واحد بوين دانفليكسيون. افترضوا انكم درستوا بوين دانفليكسيون ولقيتوه اولا هما عطاوه لكم الاحداثيات ديالو. مثلا افترضوا ان البوين دانفليكسيون هو هذا مثلا، وافترضوا انه هنا دو، افترضوا ان دو هي هذه. فمثلا هذا باش يكون حيت هذا يكون مقارب بيان سور y ايكال 2 يكون مقارب اسيمتوت اوريزونتال. فهنا خص تدار واحد لانفليكسيون يعني يدير هكا ويدير انفليكسيون. الا ما دارش انفليكسيون ما يقدرش انه يكون غادي بهذا الشكل هذا. خصو يبدل لا كونفكسيتي، يبدل التقعر. دونك راح نرسم لا فونكسيون. شوف سهله، كتشد الطابلو دو فارياسيون قدامك شنو هما كذا بقى ترسم. اتس فيري ايزي. للاشاره هذا الفيديو راه باش كنكونسونطريكم على الحوايج المهمين. يقدروا يكونوا شي حوايج ما يذكروش في هذا الفيديو، ولكن الحوايج المهمين هذو اللي كنتي تعرفهم بلا ما تمشي للامتحان. اريح. من بعد سيدي هادشي كيدوزوكم شي بارتي 2. كنرجعو دابا عارف لاناليز. كيدوزوكم بارتي 2 تيعطيك واحد الفونكسيون. نعم سيدي واحد الفونكسيون ديفيني باغ انتيغرال. هذه من الحوايج خصكم تكونوا كطيروا فيها، هو انكم تدرسوا الداله المعرفه بالتكامل. درت فيديو ليها الفونكسيون ديفيني باغ انتيغرال. باش تكتبوا في يوتيوب تكتبوا فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال زكريا بويشه وغيطلع لكم هذا الفيديو هذا. شوف هذا الفيديو درت فيه فقط على فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال واللي تيب ديالها ايتترا. وهذا الفيديو اللي تحته ملخص ديال التكامل. ملخص ديال التكامل لا ماشي ملخص، ملخص ديال التكامل هو الفيديو الثالث. وهذا هو حصه مجانيه من فيها تكنيك كالكول دانتيغرال. ممكن ننصحكم تشوفوا هذا الفيديو هو فيه كذا 20 دقيقه كيهضر على الفونكسيون ديفيني باغ انتيغرال، كيفاش تدرسوها ايتترا، كيفاش تبينوا انها متصله، تبينوا انها ديفيني بعدا معرفه، كيفاش تبينوا انها كونتينيو متصله، كيفاش تبينوا انها ديريفابل قابله للاشتقاق، كيفاش تحسبوا لا ديريفي، كيفاش تاثروها اي تو. اوكي دونك خصكم تكونوا عارفين الفونكسيون ديفيني باغ انتيغرال. قبل من هذا الشيء هاد الفونكسيون ديفيني باغ انتيغرال كيعطيوها لكم، ولكن عاد كتحتاجوا واحد اللعيبه اخرى. شنو هي هاد اللعيبه الاخرى؟ هي انكم تكالكوليو لي زانتيغرال باستعمال دي ميثود بحال لانتيغراسيون باغ بارتي او المكامله بالاجزاء. مكامله بالاجزاء هضرت عليها حتى هي. غتمشيو تكتبوا في يوتيوب انتيغراسيون باغ بارتي زكريا بويشه غايطلع لكم فيديو كنهضر فيه على انتيغراسيون باغ بارتي خصيصا، وكنعطي لي زيكزامبل وكنخدمهم. بالنسبه للناس اللي مشتركين عندي في الارض راه ديجا انا خادم معاهم مزيان هادشي. مثلا كتمشي في البلاتفورم لانتيغراسيون كنلقى مثلا كاين الكور فوالا فيه انتيغراسيون باغ بارتي تو. الكور يمكن لكم نتوما تشوفوا، الناس اللي مشتركينش يمكن يشوفوا هنايا. وكنلقى مثلا انه لانتيغراسيون باغ بارتي ها هي من لي تكنيك دو كالكول دانتيغرال. ها هي ندير عليها هنا فيديو وهنا فيديو وهنا فيديو فيها هادو فيهم التمارين. هذا 87 دقيقه وهذا 91 دقيقه. خدمنا لانتيغراسيون باغ بارتي. شونجمون دو فاريابل او تغيير متغير حتى هو تحتاج. كتقدروا مثلا تبينوا الفونكسيون بير ولا امبير كديروا شونجمون دو فاريابل تي ايت ايكال موان او وكتخدموا عليها. دونك حتى الشونجمون دو فاريابل او تغيير متغير من لي ميثود اللي خصكم تكونوا عارفينها. وتعرفوا كيفاش درتوا اون فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال كما قلت لكم. من الحوايج الاخرى اللي خصكم تكونوا عارفينهم وكيقدروا يتحطوا بلاتي قبل ما ندوز لهذا الشيء صبروا معايا. فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال كيعطيوكم تبينوا انها يقدروا يقول لكم مثلا بين انها كونتينيو ديريفابل اكسيتيرا. كيقدروا يقول لك بين انها محصوره ما بين كذا وكذا. وريتكم هذه القضيه كيفاش تاثروا اون انتيغرال ولا اون فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال. من بعد تطلب منك تكالكولي ليميت اكسيتيرا اولا تبين انها ديريفابل في ان سيغتان بوين. من بعد تقدر يقول لك كالكولي واحد لانتيغرال اون يوتيليزون لانتيغراسيون باغ بارتي. وهادشي كيعاونك باش تلقى اكسبرسيون جديده ديال سوا لا فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال نيشان اولا شي فونكسيون اللي عندها علاقه بها باش هكا يسهل لك تلقى الليميت ديال الفونكسيون الاولى ديفيني باغ انتيغرال.
هادشي مهم بزاف. دونك عندك تبين دي زينيغاليتي ولا متفاوتات على ديك الفونكسيون ديفيني باغ انتيغرال، حتى هي القضيه مهمه. وهادشي كامل اللي قلت لكم راه درتو في هذاك الملخص اللي وريتكم ديال اللي وريتكم هنايا بلاتي. هذا في ساعه و19 دقيقه، سيروا شوفوه، راه ملخص شامل. قراو اهم التقنيات والمهارات. من بعد اشنو تيقدر يتحط، يعني شنو تيقدر يتحط لكم مع هاد الفونكسيون ديفيني باغ انتيغرال، اولا في البارتي ديال لي زانتيغرال بارفوا كتقدر تحط سويت ديفيني باغ انتيغرال. بلاصه ما تحط داله معرفه بالتكامل كتحط متتاليه معرفه بالتكامل. وكذلك هذه قلبتو الوطني راه تقدروا تلقاوها يو ان ايتيغال لانتيغرال من شي حاجه وفيها ان اللي في لي بورن ايتترا. فهذه كتخدموها بنفس الطريقه، غير هي كتستغلوا لي سويت. فمثلا ما تلقاوش احسب المشتقه ديال لا ماشي داله لانها متتاليه، فغتلقاو مثلا ادرس الرتابه ديال المتتاليه بين انها كرواسون يو ان بلس ان موان يو ان. قاعده كتبقى هي، ولكن الطريقه كيفاش تخدمها هنا فين بقات. كاينه شال، كاينه بزاف ديال الحاجات، فكاين تكنيكس تكون عارفهم. كنصحكم تركزوا على هذه القضيه هذه. حاولوا تقلبوا على الوطنيات اللي فيهم يو ان ديفيني سويت ديفيني باغ انتيغرال وخدموهم. وبيان سور هادشي اللي كنقول لكم كامل رانا داير لي وطنيات في البلاتفورم اللي انا دايرها اجي تفهم اكاديمي، غتلقاو اللين دايرها في الديسكريبسيون. المهم سويت ديفيني باغ انتيغرال حتى هي كنخدموا ديك التقنيات ديال لونكادرومون ديال اون انتيغرال، كنخدموا شال سيرتو شال ملي كتبغي تدرس الرتابه ديال متتاليه. لانه تكون عندك لي زانتيغرال لي بون ديالهم ماشي بحال فكتضطر انك دير شال باش تلقى وحدين بحال كيتانولاو، كتبقى لك وحده كتدرس الاشاره ديالها، كتستنتج ان يو بلس ان موان يو ان واش كبر ولا صغر من الزيرو، وكتستنتج بالتالي لا مونوتوني دو يو ان. كتقدر من بعد تلقى لي زونكادرومون، كتلقى الليميت ديال هذيك يو ان اللي هي ديفيني باغ انتيغرال. كتقدر تخدم بانتيغراسيون باغ بارتي تو، تقدر دير ريكورونس، تقدر دير بزاف ديال الحاجات. دونك هادشي خصكم تعرفوا مزيان. بقات لنا واحد اللعيبه اخرى وهي الصوم دو رايمن ولا سويت دو رايمن، حتى هي درت عليها واحد الاخر كتقدر تحط، يعني كتقدر تحط لكم، يعني كتكون عندكم الليميت ديال اون انتيغرال اولا واحد الفونكسيون اللي معرفه بسيغما وكيطلبوا منكم تحسبوا الليميت ديالها. ها انتم شوفوا، اللي ما بغاش يقرا وصافي. ها هي الصوم دو رايمن، فيديو فيه 30 دقيقه درت فيه المجموع ديال رايمن وشرحته مزيان اون ديتاي. فيديو اللي تحتو اكزامان ناسيونال فيه صوم دو رايمن كنطبق عليه. هذا شحال فيه ديك الفيديو؟ فيه 47 دقيقه شرحت فيه الصوم دو رايمن وخدمت على وطني. كذلك الناس اللي مشتركين في البلاتفورم خدمت لهم الصوم دو رايمن، ها هي كاينه هنايا وكاينه حتى في الوطنيات. دونك عندكم ما تقولوا، كلشي كاين، خصكم تقراو. واللي جاب شي نقطه مزيانه استيفط عليا، يهضر معايا في واتساب ويقول لي زكريا بويشار انت عاونتيني بزاف وتبعت التوجيهات ديالك وكذا وجدت نقطه مزيانه، غنكون سعيد بزاف انه يكون استافد ولو غير شويه ديال الناس من هذا الشيء اللي كنقول، اولا من هذا الشيء اللي درت كاع في لاشين ولي كور ايتترا. كيوصلوني لحد الان لي ميساج كيشكروني، ولكن نبغيكم في الوطني سيرتو يعني نبغي الفيدباك ديالكم يوصل لي. صافي الاناليز شنو فيها من غير هادشي؟ الاناليز شنو بقى وات ايلس؟ شنو بقى؟ كلشي درنا عليه كنظن. كاين حاجات اخرين ولكن داكشي الاساسي اللي تكون عارفو هو هادشي هذا. خصك تكون ضابطو مزيان. لو كنتي ضابط هادشي ما تخافش على راسك. الا عجبكم الكونسيبت ديال هاد الفيديو قولوا لي في لي كومونتير، واللي بغى يشترك في لحد الان راه مازال التسجيل مفتوح وديما مفتوح. الناس اللي بغاو يشوفوا الوطني اللي كاين في البلاتفورم داكشي بيان كوريجي مشروح التقنيه ديال الوطني. كذلك كاين محتوى مجاني تقدروا تشوفوه، راه وريتو لكم دابا. كلشي كاين في الديسكريبسيون. كتبوا لي في لي كومونتير الراي ديالكم في الفيديو، واش زوين استفدتوا منه ولا لا، باش هكا ندير لي بارتي اللي خاصهم. لا غير بديك شنو هما الميثود المهمين ديالها، الكومبلكس شنو هما لي ميثود المهمين ديالو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معكم زكريا بويشا.